أعزائي طلاب الصف الثالث الثانوي المهني الصناعي اختصاص لحام وتشكيل المعادن، أقدم لكم اليوم درسا في مادة تقنية الإنتاج الإنشاءات في وحدة الإنشاءات القشرية، وهو بعنوان انفراد كوع بمقطع دائري ذي 4 قطع وانفراد أيضا كوع بمقطع دائري ذي 3 قطع وثنيه ولحامه. أتمنى أن تتابعوا معي المعلومات النظرية والعملية المتعلقة بهذا الدرس. فلنبدأ درسنا لهذا اليوم. المعلومات النظرية. آلات ثني الصفائح المعدنية. تستخدم في عمليات تشكيل الصفيح آلات ثني ثنايات بتصاميم وأحجام مختلفة، وتعمل يدويا أو آليا بالقوة الميكانيكية أو الهيدروليكية، ويعتمد نوع الآلة المستخدمة على سماكة الصفيح المستخدم. فالصفائح الرقيقة التي تستخدم للأعمال الخفيفة مثل الأثاث المعدني ومجاري الهواء يمكنك تشكيلها على الثنايات اليدوية. أما الصفائح السميكة التي تستخدم في الأعمال الثقيلة مثل صناديق الشاحنات وتشكيل القضبان والزوايا المعدنية فتثنى على الثنايات الآلية وبشكل خاص الهيدروليكية. والآن أصبح لدينا ثنايات مبرمجة تستخدم للسماكات الرقيقة والسميكة. أنواع آلات الثني. أولا الثنايات اليدوية. يوجد العديد من الثنايات اليدوية التي تتراوح حجمها بين الصغيرة التي يمكنك تركيبها على الطاولة إلى الثنايات الكبيرة نسبيا والتي تكون بقاعدة مستقلة تثبت في الأرض، وتستخدم لثني الصفائح ذات السماكات التي لا تزيد عن 2 ملم. هذه أحد أنواع الثنايات الرقيقة للصفيح الرقيق المتوفرة في الثانويات الصناعية. الثنايات الآلية أو مكابس الثني. تعد هذه الثنايات أكثر الثنايات استخداما في الأعمال الثقيلة، وللحصول على ثنايات بأحجام مختلفة تم تصميم آلات ثني الصفائح المعدنية أو مكابس الثني الميكانيكية والهيدروليكية. هذه إحدى المكابس الهيدروليكية أو ثنايا هيدروليكية تعمل بالكبس الهيدروليكي. يتألف قالب الكبس من، فإذا هذه الثنايات تحتاج إلى قالب للكبس. يتألف هذا القالب من: ألف حامل مكبس الثني العلوي، ب المكبس العلوي، ج القالب السفلي. ويتوافر المكبس بأشكال مختلفة بحسب متطلبات الثني كما تظهر الأشكال التالية. إجراءات عملية الثني. يراعى في عملية الثني الإجراءات الآتية: ضغط الهواء والزيت في مكبس الثني حسب نوع المعدن وسمك قطعة العمل، وذلك بالرجوع إلى تعليمات الشركة الصانعة. فإذا هناك ضغط للزيت والهواء في هذه المكابس. قد يكون المعدن رقيق لا تحتاج إلى ضغط عالي، وقد يكون المعدن سميك تحتاج إلى ضغط أعلى، فيجب ضبط هذا الضغط على القيم المطلوبة لتحقيق الثني المطلوب حسب السماكة ونوع المعدن المطلوب ثنيه. التأكد من تطابق تحاذي خط الثني على قطعة العمل مع حد الكابس أداة الثني. 3. إنجاز عملية الثني حسب الزاوية المطلوبة. تعتمد قيمة الضغط في الثناية الهيدروليكية على العوامل الآتية: أ نوع المعدن، ب سمك الصفيح المراد ثنيه، ج زاوية الثني المطلوبة، د شكل القطعة المراد ثنيها. يجب زيادة الثني لتعويض الانفراج الناتج عن الارتداد العكسي بعد إخراج القطعة، وذلك بتقليل الزاوية للقالب السفلي. لذا يصمم كل من المكبس العلوي والقالب السفلي بزاوية أقل من 90 درجة. لتعويض هذا الانفراج فلازم يصمم بزاوية أقل من 90 درجة. آلات لف الصفائح المعدنية أو آلات الدرفلة. تعرف عملية اللف أو الدرفلة بأنها عملية تشكيل الصاج بأشكال دائرية باستخدام آلات درفلة خاصة ذات درافيل اسطوانية، وتتوفر آلات الدرفلة بمقاسات أيضا مختلفة. هذه أحد أنواع آلات الدرفلة. أنواع آلات اللف حسب طريقة ترتيب الأسطوانات الدرافيل. يوجد نوعان من آلات الدرفلة حسب طريقة ترتيب الأسطوانات الدرافيل في آلات الدرفلة. آلة درفلة الضغط. يتكون هذا النوع من آلات الدرفلة من 3 أسطوانات: 2 في الأمام للإمساك بقطعة العمل وتثبيتها، وأسطوانة ثالثة حرة الحركة في الخلف لتشكيل قطعة العمل تدعى بأسطوانة الثني. ويمكن أن تكون أسطوانة الثني في الأسفل بحيث يتم ضغط قطعة العمل نحو الأعلى وثنيها حول الأسطوانة الأمامية. هذه صورة لتوضع الدرافيل الثلاث: درفيل الثني ودرافيل الاستناد بالأسفل.
وأيضا صورة أخرى لنوع آخر، أو يمكن أن تكون اسطوانة الثانية علوية بحيث يتم ضغط القطعة. لاحظ هنا اسطوانة الثانية علوية، هنا يتم ضغط قطعة العمل نحو الأسفل وثانيها حول الاسطوانة الأمامية السفلية كما في الشكل. آلة الدرفلة الهرمية. تتكون آلة الدرفلة الهرمية من 3 درافيل اسطوانات مرتبة بشكل هرمي، ويكون للدرفيلين السفليين مراكز ثابتة. فإذا هناك درفيلين بمراكز ثابتة، بينما يكون الدرفيل العلوي قابلا للحركة، إذ يمكن تحريكه للأعلى والأسفل لتشكيل الأشكال الأسطوانية بأقطار مختلفة. تدار الدرافيل السفلية بواسطة مسننات نقل الحركة، بينما يدور الدرفيل العلوي بشكل حر. وتستخدم الدرفلة الهرمية للف الصفائح ذوات السماكات المتوسطة والكبيرة. هذه صورة توضيحية أو شكل تخطيطي لآلة الدرفلة الهرمية. درفيلين بأقطار ثابتة بمراكز ثابتة، ودرفيل آخر متحرك هو الذي يقوم بضغط الصفيح بين الدرفيلين لنحصل على القوس المطلوب. نتناول بالقسم العملي من الدرس أولا بطاقة التمرين العملي. كل تمرين قلنا له اسم، له بطاقة. التمرين التاسع رقم التمرين: انفراد كوع بمقطع دائري ب4 قطع وثنيه ولحامه. الزمن 6 ساعات. الأهداف الأدائية للتمرين: مضمون الأداء: يجب أن يصبح المتدرب قادرا على أن يقوم بتنفيذ انفراد الجسم المطلوب على الورق وثنيه حسب خطوط الثنية على الصاج ولحامه بالغاز أو أي أسلوب لحام آخر. ننتقل إلى المواد والأدوات والتجهيزات. مستلزمات الأداء المطلوب توفرها في الحرفة ليقوم الطالب بتنفيذ هذا التمرين على أكمل وجه. يجب أن يتوفر وحدة اللحام بالغاز مع الأسلاك أو أي أسلوب لحام آخر مع أيضا المعدن المضاف. قطع العمل: مقص صاج، سندان، مطرقة، أدوات التخطيط على الصاج، معدات ثني الصاج، معدات الوقاية الشخصية، أدوات ووسائل التنظيف. معايير الأداء: الرجوع إلى طلبية العمل، تطبيق تعليمات السلامة المهنية، تحضير قطع من الصاج بالسماكة المطلوبة وفق المواصفات الفنية. معايير الأداء أيضا: تنفيذ الانفراد على الورق بما يطابق الإبعاد، قص لوح الصاج بما يطابق شكل الانفراد، تخطيط خطوط الثانية على الصاج، لحام قطع الصاج مع بعضها وفق نظام اللحام المحدد، فحص جودة اللحام وإصلاح الوصلات المعدنية. هذه المعايير هي التي تحكم على الطالب على جودة منتج الطالب. كما شرحنا في الدروس السابقة كثيرا مررنا على هذه المعايير بتفصيل أكثر. نبدأ بأول معيار هو راجع طلبية العمل. هذه هي طلبية العمل. هذا هو كوع دائري 4 قطع بمقطع دائري 4 قطع، تشكل فيما بينها القطع زوايا مختلف، طبعا زوايا ثابتة بال 15 30 30 و 15. فإذا هذا الكوع معطى أبعاده بشكل تفصيلي كما نلاحظ. كل قطعة هي عبارة عن اسطوانة مقطوعة بمستوي مائل. القطعة الأولى والأخيرة مقطوعة بمستوي واحد مائل، أما القطعتين في المنتصف مقطوعة بمستويين مائلين. فإذا هنا يتطلب منا إنشاء انفراد للأسطوانة الأولى مكرر مرتين، الأسطوانة الأولى والأخيرة، جزء الأسطوانة الأولى والأخيرة مكرر مرتين، والجزء الأوسط أيضا انفراد أسطواني مقطوع بمستويين مائلين أيضا مكرر مرتين. فإذا هذا الكوع مؤلف من 4 قطع، كل قطعتين فيه متماثلتين تماما. ننفذ على ورق الرسم انفراد اسطواني مقطوع بمستوي مائل للجزئين الأول والثاني من أجزاء الكوع الأربعة. وقد مررنا على طريقة هذا الانفراد، تنفيذ هذا الانفراد في درس سابق بشكل مفصل. طبعا هنا نقسم الدائرة، نرسم نصف دائرة نقسمها إلى 6 أقسام متساوية، نرفع هذه الأقسام إلى خط القص، خط القطع، وننقل هذا الخط بعد أن نكون قد حسبنا محيط الاسطوانة ورسمنا مستطيل أو مستطيل صغير هنا على اليسار، طوله يساوي محيط الاسطوانة وارتفاعه هو أقصى ارتفاع لهذه الاسطوانة. ثم نقلنا هذه الخطوط مع تقسيمات إلى الأعلى. طبعا نقسم المحيط هذا إلى 12 قسم متساوي، نقلنا هذه الخطوط ووافقنا كل نقطة انطلقت من هنا مع الرقم المخصص لها. 1 انطلقت هنا مع 1، فحصلنا على نقطة كما نشاهد هنا، هذه النقطة. أيضا النقطة الثانية 2 3
4 5 بشكل متوافق. فإذا النقطة 1 هنا انطلقت إلى 1 و1 هنا 2 2 أيضا 3 4 إلى آخره إلى النقطة الذروة هذه. طبعا على الجانب الآخر هي متناظرة، فنفس النقاط تماما ونفس الأطوال تماما هذه الخطوط. هنا نفس العملية ولكن مكررة مرتين بشكل متناظر على مستويين، متناظر على هذا الخط. هذا الخط هو محور تناظر، وأيضا هذا الخط هو محور تناظر للانفراد، محور تناظر آخر. فإذا بهذا الشكل هو انفراد القطعة الوسطى نريد منه قطعتين، والشكل السفلي هو انفراد القطعة السفلية والعلوية أيضا نريد منه قطعتين. نتابع. ارتدي الألبسة الواقية. بعد أن نفذ الطالب الانفراد على الورق يجب أن يقوم حاليا بأعمال الصاج. هذه مجموعة صور للألبسة الواقية المستخدم في عمليات اللحام. هذا هو مريول اللحام، القفازات، الخوذة، القفازات أيضا نوع آخر من القفازات، سماعات واقية من الأصوات، مجموعة من الألبسة الواقية المستخدمة في عمليات اللحام. تفقد مكان العمل وتأكد من توافر معدات الوقاية من الحوادث. أيضا اجري تسوية لسطوح القطع ونظفها من الأوساخ. قص انفراد أجزاء الكوع رقم 1 عدد 2 وكذلك عدد 2 للجزء رقم 2. فإذا قلنا أنه رقم 1 نحتاج إلى قطعتين، ورقم 2 نحتاج إلى أيضا قطعتين من ورق، والصقها على الصاج وقص الصاج بملائم شكل الانفراد وارسم خطوط الثانية. طبعا هنا لا توجد خطوط ثانية، هنا نريد أن نلف القطع لف على الآلات الدرفلة. لف انفراد أجزاء الكوع بالعدد المطلوب لكل جزء بالقطر المطلوب. هذا هو الجزء السفلي والعلوي. فإذا هنا نريد اثنتان من هذا الشكل واثنتان من هذا الشكل، هذا الجزء. هذه قطع العمل من أجل تلقيطها. الآن نريد أن نجمع هذه القطع الأربعة أو الأربعة لتشكيل الكوع المطلوب. جمع القطع بالتلقيط وفق الأبعاد الصحيحة. التلقيط هو أخذ نقاط اللحام بمسافات محددة ليتم تثبيتها أولا ومن ثم إكمال عملية اللحام. ننفذ عملية اللحام بالوضعيات المناسبة. كما نلاحظ هنا سنحصل على الكوع كاملا بعد إجراء عمليات اللحام المطلوبة. هذه 4 قطع، كل قطعتين القطعة السفلية والقطعة العلوية نفسها، والقطعتين الأوسطيتين نفسها أيضا. نظف المشغولة بفرشاة سلكية بعد الانتهاء من العمل. تفحص المشغولة بالنظر وحدد العيوب الموجودة، أصلح عيوب اللحام الموجودة. هنا خزن المواد أو الأدوات التي قمت بتنفيذ العمل بها في مكانها الصحيح. تقييم الذاتي كما تكلمنا سابقا في دروس سابقة هو جدول يمليه الطالب بنفسه. هذا الجدول هو دليل إرشادي بعد تنفيذ العمل لاجتياز هذا التمرين بنجاح. تؤشر جميع الخطوات الواردة والمطبقة بكلمة نعم. فإذا جميع الخطوات التي طبقت بنجاح نكتب بالحقل المخصص لها نعم. أما إذا كانت الخطوة لا يمكن تطبيقها ولم تنفذ فنضع إشارة X. بالمرور على الجدول نجد أن هي نفسها الخطوات، ولكن هناك 3 حقول نعم أو لا أو غير قابل للتطبيق. فإذا كانت هذه الخطوة نفذت فيضع الطالب هنا نعم. إذا لم تنفذ الخطوة مثلا يضع إشارة X وهكذا. فبالنهاية يجد الطالب نفسه قد قيم ذاته بشكل تلقائي من خلال هذا الجدول. نمر عليه بشكل سريع. نفس الخطوات تماما، ولكن هنا وضعت في جدول حتى يتسنى للطالب أن يعرف ماذا نفذ من هذا التمرين وماذا لم ينفذ وإن كانت هناك خطوات غير قابلة للتطبيق في المهنة لأسباب خارجة عن إرادته. ننتقل إلى التمرين الثاني وهو انفراد كوع بمقطع دائري ب3 قطع وثنيه ولحامه. تقريبا مشابه، ولكن هنا 3 قطع بدل 4 قطع. الزمن 6 ساعات. نمر عليه بشكل سريع. الأهداف الأدائية للتمرين. مضمون الأداء: يجب أن يصبح المتدرب قادرا على أن يقوم بتنفيذ انفراد الجسم المطلوب على الورق وثنيه ولحامه حسب خطوط الثنية على الصاج ولحامه بالغاز أو أسلوب لحام آخر.
المواد والأدوات والتجهيزات المستلزمات الأدائية نفسها في التمرين السابق، لا داعي لتكرارها مرتين في نفس الدرس. أيضا معايير الأداء هي أيضا نفسها، الرجوع إلى طلبية العمل، تطبيق تعليمات السلامة المهنية، تحضير قطع من الصاج بالسماكة المطلوبة وفق المواصفات الفنية. هذه المعايير طبعا مهمة لمعرفة أو الحكم على جودة انفراد الطالب، جودة تنفيذ الطالب لتمرينه، تنفيذ الانفراد على الورق بما يطابق الابعاد، قص لوح الصاج بما يطابق شكل الانفراد، تخطيط الخطوط الثانيه على الصاج، لحام قطع الصاج مع بعضها وفق نظام اللحام المحدد، فحص جوده اللحام واصلاح الوصلات المعيبه ان وجدت او ان كانت هناك قابليه لاصلاحها. ننتقل الان الى التنفيذ. راجع طلبيه العمل، هذا هو الكوع. نلاحظ هنا 3 قطع فقط، قطعة وسطى كأنها اسطوانة مقطوعة بمستويين مائلين، وقطعتين طرفيتين أيضا اسطوانة مقطوعة بمستوي مائل واحد، فإذا قطعتين متماثلتين وقطعة واحدة مختلفة. الزاوية بينهما 27 36 27. طبعا كل الأبعاد معطاة بشكل أن يقوم الطالب بتنفيذ هذا التمرين دون الرجوع إلى أي مرجع آخر، أو ما يسمى هنا الرسم التنفيذي، والذي تناوله في منهاج الرسم بشكل مفصل. نفذ على ورق الرسم انفراد الاسطوانة المقطوعة بمستوي مائل الجزئين الأول والثاني من أجزاء الكوع الثلاث. نلاحظ هنا هذا هو الانفراد، نصف دائرة قسمت إلى 6 أقسام متساوية. عندما نقول 6 أقسام يعني 12 قسما، لأنها نصف دائرة والستة تناظر الستة الأخرى، وبالتالي 12 قسما. نفس العملية، رفعنا الأقسام إلى خط القطع ونقلنا خط القطع، طبعا بعد أن نكون رسمنا مستطيل صغير هنا. هذا المستطيل طوله يساوي محيط الاسطوانة، وارتفاعه هو أعلى ارتفاع بالاسطوانة بعد قطعها، هذا هو الارتفاع. ونقلنا وقسمنا هذا المحيط إلى 12 قسما متساويا أيضا، ورفعنا من هذه الأقسام أعمدة، ولاقينا من هذه الأعمدة هنا لكل عمود له خط مرافق، مثلا 1، فحصلنا على النقطة 1 كما شرحت سابقا. ونفس العملية بانفراد الاسطوانة أو الجزء الأوسط من هذا التمرين. ننتقل للخطوة التالية، وهي ارتداء الألبسة الواقية وتفقد مكان العمل وتأكد من توافر معدات الوقاية من الحوادث، وإجراء تسوية لسطوح القطع وتنظيفها من الأوساخ بشكل جيد. قص انفراد أجزاء الكوع، الجزء رقم 1 عدد 2 والجزء رقم 1 قطعة واحدة فقط، فإذن الجزء رقم 2 هي القطعة الوسطى، والصقه على قطعة الصاج، وقص الصاج بما يلائم شكل الانفراد، وارسم خطوط الثني. هنا لا توجد خطوط ثني، وإنما يراد لف القطع لف. هذه القطعة رقم 1 عدد 2، والقطعة رقم 2 عدد 1 فقط. نلفها بالخطوة التالية لنحصل على القطع قبل لحامها. هذه هي القطعة قبل لحامها، هذه القطعة رقم 1. نريد قطعة أخرى منها وهي القطعة الوسطى بعد لفها. الخطوة هذه عملية اللحام. عملية اللحام تحتاج إلى محاذاة قطع العمل من أجل تلقيطها. نجمع قطع العمل بالتلقيط وفق الأبعاد الصحيحة. نفذ عملية اللحام بالوضعيات المناسبة لنحصل على الكوع المطلوب ب3 قطع. كوع قائم بمقطع دائري مؤلف من 3 قطع فقط. نظف المشغولة بفرشاة سلكية بعد الانتهاء من العمل. تفحص المشغولة بالنظر وحدد العيوب الموجودة، أصلح عيوب اللحام الموجودة إن وجدت، وإن كان هناك إمكانية لإصلاحها في الحرفة. وإن لم تكن هناك إمكانية يجب إعادة التمرين بشكل كامل. في نهاية درسنا لهذا اليوم أتمنى أن أكون قدمت لكم كل الفائدة بالمعلومات النظرية والعملية التي قدمتها لكم. شكرا لإصغائكم وإلى اللقاء في دروس قادمة.